رجال كل ما قال تعالي اضغط علي قهوة تعشى تمشى نشوف اقول ابشر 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 واسبوعين يا سنايد الين جاء اليوم كنت على خشمي وهم غلطان هم لسه تسع سيد ارحب ارحب الله يبقيك طول عمرك ايش حالك؟ يقول ما الطمنجة اي والله الله يبقيك وطول عمرك والله العظيم اني اتشرف والله اني صاد سابقا العلوم الطيبه كلها ما عليك زور لا من شقيل معروف ولا المعروف لا يعرف والله اني صاد قلبك الله يبقيك الله يطول عمرك تبارك تحل ذي كلها الله يطول عمرك الله مرحبا يقول ما كان يفرشون ومن يانا يا شباب يا هلا يا هلا يا عبد الله يا مرحبا يا مرحبا مسهلا هذه والله الساعه يا لبذ الوجه يا لبذ الوجه يا بعد شكلك عبد الله يعني ما اقطع عليك يقولون حيد العين من عبد الله يا سوالف هذه قلت لك غالي يا ولد الله بقلبك بالعلم ما بلت هاوش انا شفت الغالي ترى ما يبين فراغه الا لرحمه لبى قلبك يعني والله مبتيك والله جاني شلونك عبد الله؟ عسل امور طيبه والله تمام يا هلا يا هلا شرف اسلام بديت كمل والله وانا اتشرف اللي انا اصور معك انا والله اللي اتشرف سيف الطيري سيف الطيري سيف الطيري الحمد لله والله شرف كبير شرف كبير الله يرحمه ويبارك بالله لعلهم مواقفنا اللي في غرفه النوم ها يا لبى قلبك يا سيف استغفر الله انه هو المطاليق وسعيد الظهير الله يكرمه خويا فيصل الحربي راح يدي الحين الناس احبهم واعزهم واقدرهم اغنيهم صراحه مع ابو صالح شلونك؟ والله عادي هذا شيء مباراة ريال مدريد ايش هو؟ باريس ريال مدريد وباريس متابعها وعم ماسكين خط الله الله يقول يا سيف الكرم والشجاع شرواك مثل لابته ثم كفاها مجمل الربع وكل الجماعة طيرته في خربة وحن انتباها الله يبقيكم الله يبقيكم حيث العين الله يبقيكم حذا العين حذا العين ابو سعيد وحده حذا العين ليه تشلون علي منا ارحبا نيجي ما عاد حد الحين بصور سناب الله يسلمك نعم رزقي ولا تعلم مرحبا انا عبد الله رزقي تعرفني انا معروف الله يعافيك هذا انا اقول لكم هذا العين يا مرحبا يا والله انك مزيون ربي قابلك يا مرحبا ونعم ما شاء الله يا مرحبا انت مبارك ولا بدايه حب بدايه فراق بدايه فراق بدايه فراق وشلون مغليك اسلام وانت الذي علمتني حبك يا هاجسي اشكي عيونك اسال سلام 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 طبعا هذا قد سوى مقلب فيني مرحبا بك يا بيت الله يبزيك وطلع مبنى الله لا يحييك الله لا يحييك محسن يا مرحبا بك ثامر يا مرحبا سنافيد يا مرحبا بك الله يطول عماركم في واحد فاقدينها عيال وينها بيت والله ما بخبر صاحب قصيدة صوت الكدر عود بذكر الله لا يوفقك أو صوت البقر أو صوت شوف هي كانت صوت المطر شوف الرجال قلت صوت البقر ما يضل هوك صحيصان صحيصان صعب دونك طيب وش اسمها؟ الله لا يوفقك لا تلاهو هذا ايش كما يروح ايش كما تنقل صوت البقر عود نعم نبغاها بصوت علي الجعيد ان شاء الله بتدشك متى بتروح؟ ما فيك متى بتروح؟ متى بتروح؟ مو طيبة كذا ما عاد ليه؟ الا طيب ان شاء الله استعد الماء قسم بالله انكم في ونس اي درى الحين قسم بالله والله يا ولد عاد ما الحين سيب برا انا باجي كل يوم مرحبا مع الطريق ولا ها بيضرب وين تخلك في ال... ترى العيال يتحشدون ولا هم بيزبوا ما عليك من تجيهم اشهد اني الليل همس عندهم يقولوا لي الليل همس عندهم ما مسا عندكم الليله وين تروح القريه انت تروح القريه ما اروح القريه ما مساك السرير انا خابر الرجال السرير انا خابر الله يلعن
سيف سيف روعي جو بطانيتين يا سيف بعينات كان كفخاخ بطانيتين بطانيتين عبشر وثلاثة أربعة وستين شو مخدتين قفلها بطراحة قفلها بدوشك يا مرحبا يا مرحبا المطاليق مرحبا سعد الجوزة مرحبا معروف لا يعرف مع هالمطاليق دولة يا ظهر لك جنابه يغرف خبر تصوير المجالس كذا يقول رسميات بعدين فر كذا ما يعود اسم الله سالفه كبيره يا سيف ارحب سالفه شوف الرجال ذا سالفه انتم عارفين اي قضيتها على الرجال ولا لا اعذروني اعذروني من كتم والله من كتم وشيخنا بيض الله وجهك كان ضافعه بس من قهر من الله الله معوض كلها علمنا صدق مشتاق مشتاق الجزء الثاني انا مزين باغي تموت ويل يوم متشالي ما دام اصفق معه وكثر شطتك طيب اسمع بدون بص مخلل طيب غني وش تبون يا عيال يا ولد انا اطلب منك تنشط يا غزال طيب وجه ذا يا غزال العلاقل واسمي في قلبي وراه يحسب اني مثل ناس انت ضيع حقوقها وما زارني صاحي للهجد وللصباح وعين فكري وعارف الديار وسقاها يا سلام دوك جرح الغلا في خافقي ما برا الله الله كيف اسمك مع الله تصويرك كان تصويرك انا تصوير شوف تصوير سالك والله كان تصوير تصوير امها والله العظيم يا يا عود ارقد وش بعنو حط بينك وبين الله يطول عمرك برز من رجله يعني ما خرم الله يطول عمرك لا قمت انا بجي البرنامج كذا يعني نشوفك ان شاء الله باذن الله قمنا الظهر كذا مرحبا حياك انا بطلعه عشان عشان امي بيض الله وجهك هذا اقوى عذر وجيتكم سمحت خطامكم وبعود لها بس يعني ما بس بيض وجهك ولا خلاص متابعين ومتابعين بيعذروني عشان عذري ذا لبينك والله انها عذر سديد ومن الصحيح والله وجهك مورم دايخ ابيض والله العظيم يا رب يوفقك